دونك بعد ما خرجنا ليكواسيون ديفيرونسيال تو باش نشوفوا الكونستريكسيون دو فرينيل. اول حاجه باش نعملوها باش نخرجوا لي فيكتور دو فرينيل نتاع لي غروندور هذوما الار بلس بي تي تي فوا اي ال فوا ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي الان سير سي فوا البريميتيف دي اي دي تي والتونسيون اي دي تي نتاع الجينيراتور. اوكي دونك باش نخرجوا لي فيكتور دو فرينيل نتاع الحكايات هذوما الاربعه. واضح؟ دونك وبعد كي نعملوا الكونستريكسيون تاع لي فيكتور هذوما. باهي اول حاجه خلينا نخرجوا الفيكتور دو فرينيل نتاع الار بلس بي تي تي فوا اي دي تي. دونك غرونتير بلس بي تي تي فوا اي دي تي ايكال ار بلس بي تي تي. دونك ونعوض الاي دي تي بالاكسبرسيون تاعها اللي هي اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. باهي الفيكتور دو فرينيل نتاع الحكايه هذه دونك باش يكون ان فيكتور في 1 الفالور نتاع الفي 1 دونك باش تكون ايكال لومبليتيد. شنو هي لومبليتيد؟ يعني كاتي هاي لومبليتيد دونك هي الار بلس بي تي تي فوا اي ماكس. دونك نكتب باش نعمل ار بلس بي تي تي فوا اي ماكس. اوكي دونك هذه الفالور نتاع الفيكتور. واضح؟ وبالنسبه لللونجل دونك او اكس في 1 دونك باش تكون كونغري الحكايه اللي مع الاوميغا تي دونك نكتب اللي هي في دي اي. اوكي موديلو دي بي. واضح؟ دونك لي كاركتيرستيك نتاع الفيكتور هما الفالور واللونجل. الفالور باش تكون ايكال لومبليتيد اللي هي غرونتير بلس بي تي تي فوا اي ماكس ولونجل افيك لاكس او اكس دونك هي الحكايه اللي مع الاوميغا تي. ما ننسوش اللي نيكاتي ديما يلزم تكون لومبليتيد دونك لومبليتيد لازمها تكون بوزيتيف والحكايه هذه لازمها تكون سينيس. اوكي دونك اذا كان عندنا كوسينيس ولا حكايه نيكاتي دونك لازمنا نرجعها سينيس. واضح؟ واللومبليتيد ديما لازمها تكون بوزيتيف معناها ما يلزمش يكون عندي سيني موا هنا. واضح؟ باهي نتعدى تو الحكايه الثانيه. دونك تو نخرجوا الفيكتور دو فرينيل نتاع ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي. دونك باش يكون ايكال ال فوا ديريفي تاع لانتونسيتي اي دي تي. دونك الاي ماكس كونستانت نجم نخرجها لبرا دونك نكتب نعمل اي ماكس. باهي الديريفي نتاع السينيس دونك باش يولي كوسينيس. واضح؟ كوسينيس دونك الحكايه الداخلانيه تقعد هي نفسها دونك نكتب اوميغا تي بلس في دي اي. واضح؟ مي كي نديريفي ديما كي نديريفي سينيس ولا كوسينيس الحكايه اللي حدا الفاريابل لازم نخرجها. نكتب الفاريابل هي تي حداها الاوميغا دونك ديما لازم نضرب نكتب فوق اوميغا. اوكي دونك ديما الحكايه هذه باش تخرج لبرا في الديريفي. واضح؟ دونك نكتب عندي اوميغا تي دونك لازم نخرج الاوميغا لبرا. بالنسبه للديريفي نتاع السينيس والكوسينيس حنا عندنا نكتب السينيس دونك نيكاتي عندنا الكوسينيس دونك باش يكون بوزيتيف. نيكاتي عندنا السينيس باش يكون نيجاتيف دونك هكا علاش عملت موان سينيس. نيكاتي عندنا موان كوسينيس دونك من الكوسينيس نيجاتيف. واضح؟ باهي بالنسبه للديريفي الديريفي ديما نمشي هيك. اوكي دونك ديما كي باش نديريفي نمشي في السونس هذا معناها الديريفي نتاع السينيس راهي كوسينيس الديريفي نتاع الكوسينيس راهي موان سينيس. فهمنا؟ الديريفي نتاع الموان سينيس راهي موان كوسينيس. اوكي دونك ديما نمشي في السونس هذا بالنسبه للديريفي. بالنسبه للبريميتيف البريميتيف نمشي في السونس انفيرس. دونك باش نعمل البريميتيف نمشي في السونس انفيرس. البريميتيف نتاع الكوسينيس هي السينيس. واضح؟ البريميتيف نتاع السينيس راهي باش تكون موان كوسينيس. اوكي وما ننساش ديما الحكايه الداخل اسكي باش نضرب في حكايه ولا اسكي باش نقسم على حكايه. اوكي باهي هني كي عندنا كوسينيس دونك لازمنا نشوفوا كيفاش نحولوا الكوسينيس هذا للسينيس. احنا ايش عندنا في المات؟ دونك جيست لحظه نبدل الكولير. دونك في المات عندنا كوسينيس اكس اللي ايكال سينيس اكس بلس بي سر 2. اوكي دونك نطبقوا الحكايه هذه هنا كذي دونك شو اللي عندنا كيما هكا ال اي ماكس اوميغا دونك نبدل كوسينيس بالسينيس ونزيد بي سر 2 دونك اوميغا تي بلس في دي اي بلس بي سر 2. واضح؟ تو نجم نخرج دونك الفيكتور ديفرينال نتاع الحكايه هذه اللي باش يكون ان فيكتور في 2 الفالور نتاع الفيكتور في 2 دونك باش تكون ايكال ال اي ماكس اوميغا دونك اللي هي لومبليتيد كيما تفهمنا لازمها تكون بوزيتيف ولونجل دونك او اكس في 2 باش تكون ايكال الحكايه اللي مع الاوميغا تي دونك كونغري اف دي اي بلس بي سر 2. واضح؟ دونك هذه لونجل افيك لاكس او اكس. اوكي دونك هذا الفيكتور دو فرينال نتاع ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي. باهي نهبطوا لوطو دونك ونكملوا الحكايات الاخرين. دونك تو باش نخرجوا الفيكتور دو فرينال نتاع الان سير سي
primitive de IDT par rapport au temps. Donc اللي باش تكون égal جيست نيكاتي دونك نكتبوا l'expression تاع l'intensité IDT خاطر باش نستحقها. donc IDT égal Imax sinus اوميغا تي بلس في دي اي. واضح؟ باهي دونك نيكاتي باش نعملوا انسيرسي باش نعملوا بريميتيف نتاع الاي دي تي. باهي كالعاده ديما الكونستانت دونك باش تقعد هنيكاتي باش تقعد عندنا اي ماكس. باهي البريميتيف نتاع السينيس اوميغا تي بلس في دي اي. دونك اول حاجه لازمنا نعملها هي نقسم على الحكايه لحد الفاريابل دونك اللي هي اوميغا. دونك هكا علاش نيكاتي باش نقسم على الاوميغا. البريميتيف نتاع السينيس هي موان كوسينيس. اوكي دونك كيما تفهمنا وقت نعمل البريميتيف نمشي في السونس انفيرس. دونك البريميتيف نتاع السينيس هي باش تكون موان كوسينيس. واضح؟ دونك نيكاتي باش نعمل موان كوسينيس. دونك باش نزيد سين موان نيكاتي باش نعمل كوسينيس اوميغا تي بلس في دي اي. واضح؟ تو لازمني نعمل حاجتين هنيكاتي. الحاجه الاولى لازمني نطير الموا هذه خاطر لازمني عندي حكايه بوزيتيف هنيكاتي ويلزم نبدل الكوسينيس هذا دونك يولي سينيس. اوكي باهي اول حاجه كيفاش باش نحل الموا هذه. دونك عندنا موان كوسينيس اكس اللي ايكال كوسينيس اكس موان بي. اوكي دونك ديما موان كوسينيس اكس ايكال كوسينيس اكس موان بي. دونك نيكاتي باش نحل الموا هذه باش نزيد ندخل موان بي. باهي بعد كده كيفاش باش نحل كوسينيس. دونك كالعاده عندنا كوسينيس اكس اللي ايكال سينيس اكس بلس بي سر 2. واضح؟ باهي نابليك الحكايتين هذا دونك نيكاتي دونك باش تولي كيما هكا ايكال 1 سير سي اوميغا اي ماكس. دونك باش نحل السيني موا دونك باش يولي عندي كوسينيس اوميغا تي بلس في دي اي موان بي. دونك هيك نحيت الموا. تو لازمني نبدل دونك الكوسينيس يولي سينيس. دونك نابليك الحكايه الثانيه دونك باش تولي كيما هكا ايكال كالعاده هنيكاتي اي ماكس سير سي اوميغا سينيس اوميغا تي بلس في دي اي موان بي ونزيد بي سر 2 دونك بلس بي سر 2. دونك في الاخر باش تطلع لي كيما هكا اي ماكس سير سي اوميغا سينيس اوميغا تي بلس في دي اي موان بي بلس بي سر 2 دونك باش تطلع لي موان بي سر 2. اوكي دونك هيك تكون عندي لامبليتيد بوزيتيف وهنيك عندي سينيس. واضح؟ تو نجم نخرج دونك الفيكتور ديفرنال. دونك اللي باش يكون ان فيكتور في 3 الفالور نتاع الفي 3 باش تكون ايكال لامبليتيد اللي هي اي ماكس سير سي اوميغا لونجل او اكس في 3 باش تكون كونغري الحكايه اللي مع الاوميغا تي دونك اللي هي بي دي اي موان بي سر 2. دونك هذا الفيكتور ديفرنال نتاع الانسيرسي فوا البريميتيف دي اي دي تي. دونك تو مازالت لنا حكايه التونسيون نتاع الجينيراتور. دونك نيكاتي باش نعملو 4 باش نشوفو دونك الكونستريكسيون ديفرنال نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور اي دي تي اللي هي باش تكون ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي. اوكي باهي الفيكتور ديفرنال نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور دونك باش يكون ان فيكتور في الفالور نتاع الفي دونك باش تكون ايكال لامبليتيد اي ماكس لونجل او اكس في دونك باش تكون كونغري ا 0 موديلي دي بي على خاطر مع الاوميغا تي ما عندنا حتى شيء. واضح؟ دونك هيك نكونوا خرجنا لي 4 فيكتور ديفرنال نتاع لي طونسيون اللي موجودين في ليكواسيون ديفيرونسيال. باهي كي نرسم لي 4 فيكتور ديفرنال هذوما يلزم يكون عندي الفي 1 ليس الفي 2 ليس الفيكتور في 3 يلزم يكونوا كلهم ايكال في. واضح؟ دونك على خاطر عندنا لا سوم دو طونسيون ايكال لا طونسيون نتاع الجينيراتور. دونك لا سوم دو فيكتور ديفرنال نتاع لي طونسيون هذوما دونك هذوما 3 يلزم يكون ايكال الفي. دونك في الفيديو هذا شفنا كيفاش نخرجوا لي فيكتور ديفرنال نتاع لي طونسيون اللي موجودين في ليكواسيون ديفيرونسيال. في الفيديو الجاي دونك نشوفوا لا ريلاسيون ما بيناتهم وكيفاش نرسموه. دونك ان شاء الله يكون كل شيء واضح ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.